هي مقاتلة تفوق جوي روسية، بالإضافة إلى كونها مقاتلة متعددة المهام، أحادية المقعد، ثنائية المحرك، وهي ذات قدرة فائقة على المناورة. تنتمي إلى جيل المقاتلات الرابع من تصميم شركة سوخوي، وتم تصنيعها في مصنع طائرات كومسومولسك أموري. زودت المقاتلة سوخوي سو 35 بأنواع متعددة من الصواريخ القصيرة والمتوسطة والبعيدة المدى ذات دقة الإصابة العالية، وكذلك نظام رادار متطور يمنحها القدرة على تتبع عدد كبير من الأهداف المعادية وتدمير كل أنواع الأهداف الجوية والأرضية والبحرية، كما أن قدرتها الفائقة على المناورة وتزويدها بصواريخ جو بعيدة المدى يؤمن لها التفوق النوعي في حالة القتال الجوي مع المقاتلات المعادية الحديثة. مقاتلة متعددة المهام ومقاتلة تفوق جوي. بلد الأصل الاتحاد السوفيتي. الصانع كانابو. المحرك ستارن AL-31. المصمم شركة سوخوي. سعر الطائرة الواحدة منها 35 مليون دولار. طورت من سوخوي SU-27 طرازات أخرى مثل سوخوي SU-30 وسوخوي SU-33 و34 و37 وغيرها. دخلت الخدمة في 12 من فبراير عام 2014. أول طيران لها كان في مايو من عام 1988. الوضع الحالي هي في الخدمة وقيد التصنيع. المستخدم الأساسي لها هو القوات الجوية الروسية. مستخدمون آخرون مثل القوات الجوية الفضائية الروسية والقوات الجوية جيش التحرير الصيني الشعبي. يبلغ طول الطائرة 21.9 متر، والارتفاع يبلغ 5 أمتار و90 سنتيمتر. بدأ استعمال اسم سوخوي سو 35 في سنة 1992 بعد أن كانت الطائرة تعرف باسم سوخوي سو 27 M سوبر فلانجر، وقد طورت خصيصا للقوات الجوية السوفيتية في نهاية الثمانينيات، وشمل التطوير تحسينا على إبروديناميكية الطائرة والمحركات واستخدام أنظمة طيران حديثة. وقد أجريت على تطويرات عديدة على السوخوي سو 27 M، لأن شركة سوخوي أرادت طائرة مقاتلة متفوقة على طائرات الجيل الرابع مثل سوخوي سو 37 MK، وقادرة على مواكبة طائرات الجيل الخامس. فجاءت سوخوي سو 35 ذات تصميم جديد مشابه إلى حد ما لسوخوي سو 27 الأولية من ناحية شكل الطائرة وكبر الأجنحة، إلا أنها تحتوي على تكنولوجيا متقدمة من أنظمة الطيران وقدرة مناورة عالية بفضل نظام KSU-35 فلاي باي واير. كذلك هي قادرة على حمل كمية أكبر من الوقود بحمولة 11,500 كيلوغرام، يمكن زيادتها إلى 14,300 كيلوغرام عن طريق خزانات خارجية تحت الأجنحة يمكن إلقاؤها لاحقا لتخفيف الوزن. المحرك ليس فقط ضمن جيل جديد من DTVC-3، ولكن أيضا هو صعب ومقاوم للتصاعد حتى خلال اللفات المقلوبة المنبطحة التقليدية، والذي يعطي صلابة ومناورة أفضل كالتي عندما تكون زاوية موجهة كبيرة ك180 درجة. تستطيع السوخوي سو 35 حمل قذائف جو وجو أرض في 12 موضعا عليها. يمكن أن يزيد عدد القذائف والقنابل المحمولة
إلى 14 مع استخدام رفوف متعددة الحمولة. تتسلح السوخوي 35 بمدفع رشاش داخلي يحتوي على 150 طلقة عيار 30 ملم، بالإضافة إلى 12 نقطة تعليق، نقطتي تعليق على حافتي الجناحين، و6 نقاط تحت الجناحين، و4 نقاط تحت هيكل الطائرة. يتم تحميلهم بصواريخ جو وصواريخ جو-أرض وصواريخ مضادة للسفن. هنالك نماذج مختلفة من طائرات السوخوي، فهنالك السوخوي 35 والسوخوي 35 يو بي والسوخوي 35 بي ام والسوخوي 35 اس. تستخدم طائرة السوخوي 35 من قبل كل من روسيا والصين ومصر، التي في 18 من مارس عام 2019 تم الإعلان عن أن موسكو والقاهرة قد عقدتا صفقة بقيمة $2 أمريكي لتسويد مصر بأكثر من 20 مقاتلة من نوع السوخوي 35 وذخائرها، على أن يتم توريدها فيما بين عامي 2020 و 2021. وأيضا القوات الجوية الجزائرية التي طلبت 14 مقاتلة من السوخوي سو 35 من روسيا في عام 2016، والمفترض أنه تم تلبية الطلب أواخر عام 2019. وهنالك مستخدمون محتملون، في يوليو تموز عام 2008 عرضت روسيا السوخوي سو 35 للبيع على كل من الهند وماليزيا. كما عبرت الحكومة الفنزويلية عن رغبتها في الحصول على عدد من هذا النوع من المقاتلات. تتألف السوخوي كما قلنا من طاقم واحد، وطولها 21.9 متر، ويبلغ باع الجناح أو المسافة بين الجناحين 15.3 متر، وارتفاعها 5.9 متر. مساحة الجناح هي 62.4 متر مربع. الوزن وهي فارغة 17.5 طن، والوزن بالحمولة القياسية 25.3 طن، وأقصى وزن للإقلاع 34.5 طن، ووزن الوقود 11.5 طن. تتألف من محركين تربوهان مع مفوه توجيه دفع. بالنسبة للسرعة الجوية، فالسرعة على ارتفاع 200 متر هي 1.15 ماخ، أي ما يعادل 1400 كيلومتر في الساعة، والسرعة على ارتفاع 11 كيلومتر هي 2.25 ماخ، أي ما يعادل 2756.35 كيلومتر في الساعة. ومدى الطائرة هو 3600 كيلومتر، وأقصى مدى تستطيع أن تبلغه هو 4500 كيلومتر، بإضافة خزانات الوقود الخارجية. معدل الصعود عموديا هو أقل من 280 مترا في الثانية.